ودابا انت ما حشمتيش تبقى مسخسخ والديك موراك في الحباسات؟ وراه هادشي اصلا كنديرو على قبل والديا. علاش مالهم مساكن ما في حالهمش؟ لا مشدودين وتوحشتهم، بغيت نشوفهم. وعلاش مشدودين؟ على الشفره. الو، لا سيد مشغول، réunion، هاي سالي وعيط لك. يلا سي يلا. هي قول لي انتوما عائلة ديال الشفاره وهادشي بعدا فيه ما يدار. ودابا انت ناوي تكمل حياتك بحال ما هكا؟ ها ما تتزوج، ما دير وليدات، ما دير مستقبل. بالي بحال كثرنا الهضرة على السيد غيكون جاع مسكين، كون انت طيبتي ليه الغدا. ايه ولكن هضره الاخر ديال الشهر صلاح، الثلاجة راه خاوية كتصفر. خويا خشي يدك في هاد الجيب وجبد الفلوس، جيب لنا شي حاجة à emporter. ايه الله يخلف عليك.